مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. قبل ما نتكلم على الوصفة بغيت نعتذر على الغياب ديالي اللي كان لظروف العمل وظروف صحيه. الحمد لله. بالنسبة للوصفه ديال اليوم عبارة على ميني بطبوط بملون طبيعي اللي هو الحبر ديال الحبار، يعني ديك المادة السوداء اللي كيطلقها الكلامار ولا la sépia. فصراحة الجو رائع هذا الميني بطبوط، وكذلك غنشارك معكم عمارات، جوج عمارات مختلفين. قبل ما نبدا معكم من الطريقة والمقادير، الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا الفيديو في القناة معايا ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي فيديو جديد حطيته في القناة، وكذلك ما تنساوش تشاركوا الوصفة مع الاصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. بالنسبة للعجين غنحتاجو 200 غرام ديال الدقيق الابيض ال force.